السلام عليكم واش la famille، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم مرحبا بكم في قناة لطيفة اميمه. غبت عليكم بزاف، ما بنتش نظرا لظروف شخصية والعمل، راكم عارفين. Alors la vidéo اليوم ان شاء الله اللي غادي نحاول نتطرق فيه، غنحاول نهضر على الفيزا. Alors كيفاش حصلت على فيزا من اول مره، نظرا لانه الفيديو اللي كنت هضرت فيه شحال هادي على الزواج مختلط الى غير ذلك، يعني لقى تفاعل بزاف وحاولوا الناس كيسولوني على الوثائق اللي خصنا نجمعوا، اللي خصنا غير ذلك. Alors عرفتكم عزيز عليكم الرحلات. Alors ما نطولش عليكم، كيفاش حصلت على فيزا شنغن من اول مرة دفعتها؟ سهله، دازت عليا انا سهله، وفي شهر ونص خرجوا ليا. اول حاجة دفعت ليها، دفعت للقنصليه الاسبانيه. جربت اول مرة ب l'Espagne، ما جربتش شي دولة اخرى، l'Italie ولا la France، mais جربت هاد المرة ب l'Espagne. بغيت نعطيكم la procédure اللي درت والاجراءات اللي درت. اول حاجة درتها من يلاه باغا نجمع الوثائق، بديت كنفكر هو انني خصني نقنعهم، يعني نقنع القنصليه باش نحصل على الفيزا من اول مره، يعني ما يعطونيش داك motif 10، يعني انني شاكين فيا الى غير ذلك. انا غنهضر على الحالة ديالي وكل واحد يصنف الحالة ديالو، اللي كان شبيه ليا يدير بحالي، اللي كان مختلف يزيد شويه. المهم انا نعطيكم les notes وتشوفوا الامور كيفاش غادية. اول حاجة درتها هو نحصل على الموعد. نظرا للموعد، انا دخلت المرة الاولى باش نحصل عليه، لقيت ظروف انه كاين الضغط في ال site وانهم ما كاينينش المواعيد المرة الاولى السبت الثاني، لانه كيفتحوا غير نهار السبت، السبت الثاني، السبت الثالث. Alors ملي عرفت ان المواعيد ما كاينينش، التجأت لبعض الاصدقاء وقلت لهم يشدوا لي ال rendez-vous، نظرا لانه القنصليه الاسبانية كانت مانعة انه شي وسيط الى غير ذلك، خصكم شي واحد اللي تكونوا كتعرفوا اللي تكونوا حداه الى غير ذلك باش ديروا des vidéos الى غير ذلك. المهم كتحصلوا على الموعد، حاولوا تحصلوا عليه في اقرب وقت باش ما يبقاش تبقاو تسناو الا كان ال site، لانه اغلبية ديال السماسره كياخذوا شنو سميتو les rendez-vous، كيعاودوا فيهم البيع الى غير ذلك. المهم نتوما خصكم تحصلوا على الموعد بشي طريقه، d'accord. Alors فاش حصلت على الموعد ديالي، كان ضروري انه الموعد تشدو بالبطاقه البنكية ديالك، لانهم كيسولوا عليها في القنصليه، على البطاقة باش ديتي الموعد وعلى الموعد هذاك الايميل ديالك، d'accord. يعني نتايا خاص ال Gmail تكون عاقل عليه، وخاص la carte bancaire ديالك تكون انت اللي خلصتي بها ال rendez-vous، d'accord. هذه الاولى، شديت la formulaire وخليتها عندي. دابا شديت الموعد. ثاني حاجة درتها، حاولت نمشي نجمع الوثائق ديال العمل. بالنسبة للعمل، انا يعني عمل عام، يعني في الدوله، في المستشفى الى غير ذلك. Alors خديت attestation de travail، اول حاجة ديال الورقة ديال العمل، باش انه من الاحسن انه الانسان يكون فايت سنة في العمل، d'accord. يعني من اقل من سنة ما كاينلاش، ولكن اكثر من سنة مزيان، يعني يكون عنده سنة ما اكثر يدفع، ماشي مشكل، يعني راه كاين عنده اقدميه. انا كنت ديك الساعة كملت عامين وغادا في العام الثالث. هذا بالنسبة للحل، كان الحل الاول درتو. جبت attestation de salaire. attestation de salaire كيختلف، كاينين الناس ب 4000 درهم ونجحوا وكاينين ما اكثر. انا كنت دفعت بشي 6000 وشي حاجة داكشي. هذا attestation de salaire، d'accord، يعني بشحال كنتخلص، حتى هي جمعتها. Alors ثالث حاجة درتها هو عقد ديال الزواج. عقد الزواج بالنسبة للناس، كاينين بزاف اللي عندهم فرص انهم اللي كيكونوا مزوجين على اللي ما كيكونوش مزوجين. اللي كيكونوا مزوجين عندهم فرص ديال انه كيتقبلوا على الناس اللي ماشي مزوجين، ولكن هذا غير critère وصافي، ماشي ذات اهميه. واللي عنده الاولاد ثاني كيقدر يتقبل، غير الوراق ديالو خصهم يكونوا مغيزين، صافي، يكونوا ناضيين. Alors صافي، صورت العقد الزواج ديالي، درت attestation travail، attestation salaire، l'acte de mariage، درت ليه فوتوكوبي حتى هو باش يشوفوه. Après مشيت la banque. بالنسبة la banque، خاصك تكون عندك واحد شنو سميتو، واحد ال budget اللي يكون محطوط واللي تبقى تروجو. يعني حط مثلا، كاينين الناس اللي حطوا 20,000 درهم الفوق، d'accord. انا كنت حطيت واحد المبلغ كبير صراحه. المهم 20,000 درهم راها مزيانه، فهمتي، من 2 المليون الفوق مزيان، راه بنادم كيتقبل، غير حيت كيبداو يحسبوا ليك شحال غدوز على حسب الايام. انت في الاول ملي غادي تدفع، ما تحاولش دير 10 ايام ولا 15 ايام، دير لهم غير 7 ايام، 5 ايام اللي عطاوك، هما كيسخاو معاك. انا داكشي درت، دفعت لهم غير 5 ايام، صدقوا عطاوني اكثر، عطاوني ديك 90 يوم. Alors كيف ما قلت لكم، هو انه بالنسبة la banque، ما تمشوش تحطوا الفلوس مرة واحده. الا كان شي واحد اللي غيسلفكم الى غير ذلك، ما تحطوش الفلوس مرة واحده، حاولوا تحطوهم على مده. من تشد ال rendez-vous بقى تحطهم على مده باش ما يقولوش هادو راه حطوهم غير على ود، وسير شري بهم. يعني خدم ب la carte bancaire. انا كنص على الناس اللي عزيز عليهم يديروا الفيزات ويسافروا الى غير ذلك، la carte bancaire ديالو باش تشري. مشيت لاسواق السلام نخدم ب la carte bancaire، مشيت لمرجان نخدم ب la carte bancaire، مشيت للبوتيك نخدم ب la carte bancaire، فين ما مشيت نخدم ب la carte bancaire باش كيطلع ليهم هذاك، كيطلع ليهم باللي راه انت خدام بهاد الفلوس ديال البنكه، والفلوس داخله خارجه كيف ما كيقولوا، واخا خارجه من مرجان داخله. Alors هذا يعني بالنسبة لشنو عطيتهم attestation ديال le RIB ديال البنكه، le RIB ديال البنكه. انا نشوف شنو اخر عطيتهم، راني مقيده هنايا. attestation salaire قدها، attestation travail، attestation de RIB، l'attestation de RIB وال relevé bancaire بجوج. اطلب ال relevé bancaire و attestation de RIB، صافي. هذه بالنسبة للبنكه. Alors تاني في العمل انا زدت la fondation و l'assurance، يعني CNOPS. حاولت نجيب ورقة ديال CNOPS، حاولت ندير فوتوكوبي ديال CNOPS، photocopie ديال la fondation، photocopie ديال la carte nationale ديالي، فوتوكوبي ديال ال passeport، ودرت فوتوكوبي ديال واحد ال badge ديالي ديال الخدمه، d'accord، باللي راني خدامه. هادو ديال العمل، حاولت ندير هاد les photocopies. Après كيبقى لك l'assurance، يعني التامين اللي خصك تخلص، وال billet ديال الطيارة و l'hôtel. هاد ال réservation ديال l'hôtel وديال الطيارة وديال l'assurance على حسابك، كتعرف تقطعها، تقدر تقطعها غير بوحدك في الانترنت، يعني غير بوحدك، ما تحتاج حتى شي واحد يقطعهم ليك، غير كديرهم غير مؤقت، ما كتقطعش الطيارة حقيقه، ولكن غير réservation عادي، يعني كتقدر ت annuler من بعد 2 jours ديال فاش كتسالي rendez-vous، يعني ما ديرهاش حقيقة وتخلص، فكتقدري ت annuler. انت الا ما عرفتيش حاول تمشي للمكتب الخاص اللي كيصاوب ال réservation، راه كيكتبوا مواعيد الفيزا، مواعيد السفر الى غير ذلك، السياحة الى غير ذلك، فكتقول لهم عافاك réserver ليا l'hôtel و réserver ليا الطيارة وخلص ليا l'assurance، التامين. l'assurance كتخلص في اي بلاصه. هادو من بين الوثائق اللي زدت. وبالنسبة للوثائق اللي زدت ثاني، درت فوتوكوبي ديال التاشيرات. الا عقلتو دوك البلايص اللي مشيت ليهم، مشيت تركيا، كنت مشيت السعوديه، كنت مشيت دبي، كنت مشيت المالديف، هادو كاملين حاولت ندير لهم فوتوكوبي ديال ال passeport. صورت هاد البلايص، نوريكم هاد البلايص، هاد البلايص حاولت نصورهم، فهمتوا؟ حاولت نصورهم، درت لهم فوتوكوبي ديالهم وحطيتهم لهم، كرافيتهم وحطيتهم لهم، زعما راني خارجه داخله. واحسن دولة صراحه، لانني كنت كنهضر مع شي ناس كيعرفوا في هاد الامور، قالوا لي احسن دولة الانسان الا كانوا كيت refusaو ليه شنغن بزاف، من الاحسن الا عنده واحد ال budget يمشي لتركيا، واخا غير 3 ايام ويرجع، d'accord. يعني ال cachet ديال تركيا، رغم انها انا personnellement ما كتعجبنيش، ولكن على الاقل غير تمشي وترجع كتسمى على اساس انك راكم بيتي تخوي، راه غادي تخرج من تركيا، لان تركيا كتعتبر انه تقدر تخرج منها حتى هي، راكم عارفين الناس اللي كيهربوا. Alors تركيا من الاحسن سير ليها وجي الا كان كيترفض لك ال dossier ديالك. صافي، درت formulaire ديال الفيزا ديتها معايا، formulaire ديال ال rendez-vous ديتو، photocopie ال passeport، billet d'avion ديال الطياره، attestation ديال ال RIB و ال relevé bancaire، l'assurance، l'hôtel، photocopie de CNOPS، fondation، la carte nationale، passeport، attestation ديال الخدمة de travail، attestation salaire، عقد الزواج، وجوج فوتوكوبيات، جوج تصاور يكون الخلفية ديالهم بيضاء، وال passeport ديالي اللي ديت. هادو هما الوثائق الصراحة كاملين اللي كاينين. بالنسبة للانسان اللي عنده الاولاد الى غير ذلك، فيقدر انه يدي شي وثيقة على انه متزوج وانه عنده اولاد الى غير ذلك. بالنسبة اللي خصو يمشي عند شي واحد وما بغاش لوطيل، فكيخصو ضروري ياخذ واحد الورقة ديال الكفاله، يعني كيصيفط لك ورقة وكيكتب لك بها هو انه غادي يتكلف بيك ماديا هذاك الشخص اللي غتمشي عنده الى غير ذلك. هنا هضرت غير على السياحة لانني انا درت غير سياحه، مشيت انا l'hôtel، مشيت لكلشي، طلعت عليا سهلة وتقبلت الحمد لله. نظرا انا اللي كنشوف les critères باش تقبلت انا هو انه زواج، ثاني حاجة واحد شوية فايت عام على الخدمه، وبالنسبة لل budget اللي كاين في la banque. هادشي هو اللي جاني les critères، وكنسافر. هادو هما les critères، اربعة د الحاجات اللي جاوني انه الا كانوا الناس بحالي فراه اكيد انهم غادي يتقبلوا. واخا بداو دابا كيقولوا لك لا راه كاينه واحد الكوطا، ما الكوطا على حساب فاش غادي تطلع، ولكن soyez sûrs الا مشيتي لهاد الدول العربية ودرتي فيهم الى غير ذلك، كيقولوا السيد راه كيدور فهو سياحه، c'est pas intéressé بواحد الدولة معينة الى غير ذلك. شكرا، الله يوفق الجميع، نتمنى ما نكونش طولت عليكم. السلام عليكم، bye bye، حتى فيديو جديد ان شاء الله.